العلم الخفي لتعلم اللغات. ما الذي يجدي ولماذا؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحبة، في رحاب الحروف وفي سكون اللغة نستقبلكم بكل الحب. هنا في روايات عربية ليس الغرض تعلم الكلمات فقط، بل اقتراب من روح اللغة. فكم مرار سمعنا: أريد أن أتعلم العربية ولكن... ويبدأ التخوف. لذلك دعونا نكشف اليوم خرائط العقل وقوانين التعلم. معنا اليوم ضيف مميز لا يتكلم لغة واحدة بل يجيد 5، يجمع بين العلم والخبرة والحكمة. تعلم 4 لغات بعد سن 30 وكتب كتابا حول الذكاء اللغوي. نرحب بالدكتور عامر الروبان، أستاذ اللغات والباحث في علم النفس اللغوي. جزاكم الله خيرا على هذه التقديمة التي تشعل القلب. في الحقيقة تعلم اللغة هو أكثر من مهارة، إنه تغيير في الهوية وقفزة في فهم الذات. دكتور، ما هي أعمق نقطة في علم تعلم اللغات؟ النقطة الأهم: العقل لا يتعلم بالحفظ بل بالروابط. العربية تبني في الدماغ شبكات من المعاني والصور، كل جملة تكون كخريطة ذهنية. وهناك قصة أعلم أنك قلتها في إسطنبول: شاب تعلم العربية بعد أن كان أمياً. أتريد أن تشاركها معنا؟ نعم، كان يدعى فارس. في 20 من عمره لا يقرأ ولا يكتب، بل يستمع للقرآن كل يوم. في يوم ما بكى وقال: لا أريد أن أسمع فقط، أريد أن أفهم. فتعلم العربية في 8 أشهر، واليوم يعلمها في المسجد الذي بكى فيه. يا سلام! والله قصة فارس هي ليست مجرد حكاية، بل نداء. نداء لكل من يشعر أنه متأخر، نداء لمن يقول لا أستطيع. العربية ليست للنخبة، إنها لكل قلب يبحث عن النور، ولكل من يستمع إلينا الآن. إن لم تكن قد بدأت بعد فهذا صوت البداية، وإن كنت قد تركت فهذه دعوة العودة. الطريق لا يبدأ بالمعجزات بل بالخطوات الصغيرة. كل لغة تعلمها هو إضاءة في الدماغ، والعربية بالذات تعلمك كيف تفكر لا كيف تتكلم فقط. وإذا فهمت منطقها فهمت نفسك. كم نحن ممتنون على حكمتكم يا دكتور. وإلى أصدقائنا المستمعين نقول: لا تجعلوا اللغة هدفاً، اجعلوها رحلة. رحلة تغيركم، تشفيكم، وتصغي إليكم حين لا يفهم أحد. كانت هذه حلقاتنا من روايات عربية من أكاديمية كلك النور. أعزائي المستمعين، وشكرا لكم أنتم في كلك النور. نؤمن أن العربية ليست لغة فقط، بل هي نبض وحياة. اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس، وزوروا قناتنا على تيليجرام للحصول على نسخ كاملة من النصوص والتدريبات. إلى اللقاء في الحلقة القادمة، ودمتم في أمان الله.